ميسي قليل بافو. والله اذا فوز عليهم راح اروح قدام ملعب، واذا فوز العراق راح اروح الملعب. يلا يا ابطال. شكرا رحمة، رحمة، شكرا شكرا. هيدر. شلون شكرا. ويا سفارة؟ هيدر، شكرا. ويا سفارة، حلو. 10 12 ساعة الطريق. يا بي.